السلام عليكم بنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وتكونوا bien. اليوم حبيت ن partager معكم وصفه نتاع التيراميسو، تاع التيراميسو فردي يعني بالوحدة مع موخيطو. الله الله. بالنسبة للوصفه تاع الموخيطو راح ن partager ها معكم في les vidéos الجايين ان شاء الله. هنا البنات تيراميسو بذوق نيسكافي لعشاق القهوة، راح تجيهم بزاف بنينه هذا التيراميسو. هنا البنات الى عجبتكم la vidéo تاع اليوم ما تنساوش تخلوا لي j'aime او commentaire وتشتركوا في القناة، واكيد ما ننساوش الصلاة والسلام على الحبيب مصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. في الوصفة تاع اليوم عندنا كاس ونص بودره تاع الشونتيي، نفسها ماء، يعني درت كاس ونص بودره تاع الشونتيي، كاس ونص نتاع الماء. راح نضيف لها فروماج مثلثات، راح ندير انا ما بين 9 حتى ل10 حبات تاع الفروماج. الا كان عندك fromage à tartiner ديري حوالي 3 مغارف كبار فروماج، ولا تحبي ديري طول وحده نتاع شاف. راح نزيد لها هذا الجبن ولا petit suisse، يعني كل واحد كيفاش يسميه. وراح نضيف لها وحده نتاع النيسكافي. طلعتهم مليح بال batteur وخليتهم على جهة. هنا جبت ال boudoir، يعني نوعية اللي عندك نتيا. هنا كنت جبت النيسكافي خلطتها مع الحليب وكثرت النيسكافي اكثر من الحليب باش تكون باينة بنت النيسكافي اكثر من الحليب. هنايا كيما شفتوا راح ندير انا في هذو نتاع ال pâtisserie الطوال والمربعين، يعني حبيت ندير لكم شكلين باش كل وحده يعني تدو افكار. نجي نغمس حبه نتاع ال boudoir، وما نغمسهاش ياسر، يعني نغمسها برك ونحيها ثم باش ما يعني ما تجينيش مطلوقه هاك، وباش تبقى ثاني حاكمه روح. ومن بعد ندير لها la crème، نعاود نغمس حبه واحدة اخرى وندير نلزقها مع هذه كيما راكم تشوفوا البنات. يعني طريقه راهي واضحة. نغمس الاولى ندير لها la crème، نعاود نغمس الزوجة ونحطهم مع بعضهم، ونحطهم وين راح تحطيهم في les assiettes ولا كيما انا حطيتهم هادون. ومن بعد حنزيد شوية برك تاع la crème برك باش ندير البنان باش يلزق لي في ال boudoir. وثاني ما حبيتش نكثر la crème parce que من بعد راح ندير من الفوق، ندير هكا بنان كنت قسمته des morceaux صغار نديرو هنايا. وبالنسبة للتزيين دوك نوريكم كيفاش درت. نكمل ندير لهم البنان كامل ومن بعد نروحو نخدمو المربعه تيراميسو المربعه. نجيبو حبه نتاع ال boudoir ومن بعدها نقسمها على زوج ونغمسها، نغمسهم في زوج. دوك تشوفوا كيفاش ندير كيما هاك، نغمسهم في زوج نحطهم ومن بعدها نديرو la crème تاعنا ونعاود ندير البنان ونعاود نغمس حبه نقسمها على زوج نغمسها ونديرها من الفوق، بصح نعكس الاتجاه. دوك تشوفوا كيفاش ندير، واحدة نديرها على الطول واحدة نديرها على العرض. دوك تشوفوا كيفاش غمست وبعد حطيتهم ومن بعد درت la crème عفوا. هنا كنت نسيت ما درتش البنان ومن بعد تفكرت نحيتهم درت البنان باش درت الحبة اللي من الفوق. دوك تشوفوا كيفاش نديرهم، يعني واحدة على شكل طول واحدة على شكل عرض. شوفوا كيفاش جيت هاك، واحدة على الطول واحدة على العرض. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. نكملوا الحبات كامل بنفس الطريقة. وهنا البنات اللي تحب دير تيراميسو نتاعها في moule كامل ضربه واحدة، يعني تبقى اختياري. انا حبيت نغير، يعني نديرها هذا تيراميسو الفردي، يعني كل واحد عنده وحده هكا خير من اللي نديرها في moule ونقعد نقسم فيها. وبالنسبة للبنان اللي ما يحبش البنان قادر يبدل باي fruit يحبها، مثلا نبي ثاني يقسموا des morceaux صغار، مثلا الخوخ، يعني كل واحد وكيفاش يحب. هنا البنات هاي لكم بعد ما كنت كملت كامل. نجو بالنسبة للتزيين. هنا البنات ثاني اللي ما يحبش النيسكافي قادر بالنسبة اللي يغمس فيها ال boudoir يدير jus، وبالنسبة la crème ما يديرش فيها النيسكافي، يخليها هاك normal ولا يدير فيها اي goût، يعني تبقى اختياري. هنايا بالنسبة للطويله شفتوا كيفاش درتها، جبت هذه la poche ودرت بنفس الطريقة اللي واضحة عندكم البنات. ومن بعد هنا مربعه ثاني درتها، يعني حاجة simple، وراح نرش عليها الكاكاو بالنسبة للمربعه. وطويلة راح نخليها كيما هيك simple، راح نحط فوقها برك حبه ولا شغل وحده برك نتاع الورد المجفف، يعني تزيين بسيط. والبنه ما عندي ما نحكي لكم البنات، تجي بزاف بزاف بنينه، surtout اللي يحبوا النيسكافي. اكيد بعد ما نكملها ندخلها الفريجيدار حتى تبرد مليح، مدة ساعة ونص حتى لساعتين تبرد مليح مليح. انا كنت قدمتها بعد ما بردت لي مع المخيطو. شوفوا كيف جاني، جا ثاني بنتو تهبل يا البنات المخيطو. راح ن partager معكم الوصفة تاع المخيطو ان شاء الله في les vidéos الجايين، راني صورته لكم. بالنسبة هذا المخيطو يعني ما يجيش ما فيه هذاك. هذاك الفتة تاع النعناع ولا لا، يجي صافي بلا ما صفيتو. من بعد حنوريكم la recette هذه جديدة. وهنا البنات ما تنساوش الى عجبتكم la vidéo تاع اليوم تخلوا لي j'aime و commentaire وتشتركوا في القناة، وشكرا.